واش معشرة الثوار، رجعت لكم عاوتاني فيديو جديد، واليوم غادي نشوفوا diss track تاع ليل باتشي الصغير، track تحت مسمات النابيري، اذا clash موجه للصابيري. قبل ما نبداو بطبيعة الحال ما تنساوش تخليو واحد like، تابوناو في la chaîne وبارطاجيو الفيديو. شي حاجة من غير هادشي هذا شنو غنقولوا؟ نبداو. وهي بصراحة تامة كيفاش ال clash حتى بدا، ان الياس المالكي كان ديما كيطلعها على ليل باتشي. ايوا بشوية بشوية مولا احمد الصابيري كيطلع مع الياس المالكي، غادي يوليو يطلعوها عليه بجوج، حيت انه احمد الصابيري وصلات به الدرجة غادي ينعت ليل باتشي بخالتي. ايوا الشيء اللي غادي يخلي ان ليل باتشي غادي يتفرقع، ما غاديش يعجبو الحال. ما تنعرفكش، ما تهضرش معايا، تجي من جهتي نمشي معاك لاقرب حبس، اقرب حبس. راني تنقولها لك الشريف، راني تنقولها لك، تجبد باقي سميتي نمشي معاك لاقرب حبس. من بعد ما غادي يبرد غادي يخرج لينا بهاد ال diss track، فخلينا نشوفوا ال diss track هذا شنو فيه. هي راه ما غاديش ندوزو كامل حيت copyright، غادي نحاولوا نهربوا من ال copyright الا قدينا بجهد الله. فما علينا، نقولوا بسم الله ونبداو. الدراري كيتفرجوا فيكم والفين بحمام الوليات. اول clash موجه لل public ديال الدراري اللي راهم في كيك، حيت انهم كيقولوا لهم بلي انكم راه عزيز عليكم المعاطيه بحال طيابات الحمام، زيد ما فيها والو خلي الباتشي. لا كانت الحياة كارلو. هاد اللقطة هادي غادي تعجبني ما بين كارلو انشيلوتي وابراهيم دياز. انا يا برايم دياز. راكم عارفين التجاهل اللي راه كيتعرض ليه ابراهيم دياز في الرياض، يعني هادشي اللي باغي يبين ليه الباتشي في الويب المغربي، يعني انه راه راضي ولكن الحياة ما عاطياش فرصة. زيد وعزيم عليك وضرب القرفي، سول طوطو يقول لك الحق. وهي بصراحة تامة خيلي الباتشي بلا ما نعيطوا على طوطو باش نبينوا انك راك قديم على الصابيري ولا الياس المالكي، ولكن انا خويا اول مرة شفت شي بهجاوي في الويب المغربي فراه كنعقل على ليل باتشي، وبطبيعة الحال بداك ال memes سبحان الله عاود بلا ما نخسر الهضرة. حنا مالنا تصعب علينا ياك طوطو تذكرات سميتو في هاد اللقطة هادي، نمشيو نشوفو شنو يقول على هادشي. كيفاش مالي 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 انا مالي وانا مالي. قديم عليك وضارب القرفي، صور طوطو يقول لك الحق وصاب خويا بيناتكم. اخي طوطو جي من الحق، فهمتي، ماشي بيناتهم عاوتاني. الباتشي قديم على الصابيري سالينا، ما علينا من هادشي هذا كامل. اش كتقول طوطو في هادشي اللي واقع؟ صابيري خصك تجاوب على الشيري وخصك تجاوب ال track مقود باش نقول لك. هاي الصراحة صاحبي راه الباتشي بهدل ليا الصابيري في ال track هذا، فهمتي، وماشي بوحدو، راه الشلة ديال كي كاملة صاحبي، فهمتي، داز عليهم بواحد بواحد. كتقول عمرني عيط ليك على شي collab. شنو هو اللي الباتشي عيط على احمد الصابيري على شي collab؟ غريب هادشي هذا، بالرغم على الهضرة اللي سمعت باللي ان ليل باتشي مشى عند احمد الصابيري على ود كيك، باغي يسولو على شي لعيبات وخلاه في باش تعرفوا ان احمد الصابيري راه حقود، فهمتي، ما باغيش اي واحد يرفس، يعني ديك العاطفة وداك الشيء كامل اللي راه كيبين لينا راه كيبين لينا في ال social media، mais هو حقيقة ما كيبغيش الخير لبنادم. صيفط سميتك ال client جاوبني l'agent على 9 ايام. كيفاش دابا ليل باتشي جاب collab لاحمد الصابيري، ومناش مشى ليل باتشي عطى سميت احمد الصابيري لل client ما جاوبوا على 9 ايام. اخويا هادشي هذا بيناتكم، حنا راه ما في خبارناش، يلاه كنسيقوا الخبار. ما قبلوكش عرفتي علاش؟ نات العيان. خويا الصابير كون بقيتي ساكت مناش داناس صاحبي طاح مع حمريطه للدص، ها انت خشيتي راسك لهاد المعمعة هادي مالك فيها لا ناقة لا جمال. اخويا دافع على راسك، زيد كمل اخي ليل باتشي. منكوح عقليا واخا تكون مرتاح ماديا. اتفق معاك اخي ليل باتشي في هادي، منكوح عقليا واخا تكون مرتاح ماديا، وهادشي هذا كينطابق على هاد الكليب هذا اللي غادي نشوفوه ديال احمد الصابيري، حيت انه غادي ينوض يهضر على هاد الموضوع هذا ديال انه صافي راه دار لاباس من الويب المغربي. فخليونا نشوفوا هاد الكليب هذا شنو غيقول. alors que في ديال ناخذ الكالامار مبخر، الميزانية تاعي تسمح لي دابا كل ليلة ناكل 40 سلطع. والله يزيدك اخويا، فهمتيني، الله يزيدك، حنا ما نحسدوكش. زيد كمل. الثروة تاعي راه عرفتي شحال وصلات، انا راه من الاعمدة الصحيحة دابا تاع مراكش في الثروة. البنكات تيتخاطفوا عليا باش نحطوا عندهم فلوسي في البنكه عندهم ترفض. Mais شنو هو السبب اللي خلاك تقول هاد الهضرة هادي؟ راه ماشي كتقول هاد الهضرة على اساس راه كلشي غادي يفرح لك. اخي احمد الصابري، راه كاين اللي غادي يحسدك ويتشبعك على دوك الفلوس اللي كتربح. ما عرفتش علاش كتباهى بهاد الشيء هذا، بالرغم اخي ديالي الا جينا نطلعوا على ال carrière ديالك والماضي الاليم، راه غادي نلقاوك اصاحبي باش درتي هذوك الفلوس راه دزتي على بزاف ديال الطرق، من ابرزها تخسر الهضرة والحيس، ال MC ارني، الطوطو، ودابا الالياس المالكي. ما عرفتش اخويا، زيد كمل. ماشي مشكل، فهمتي؟ انا نهضر معاك كلشي، كاع البنكات في المغرب تخاطفوا عليا باش نحط عندهم المال ديالي، دراهم كيك ما بغيتش. وكتباهى بدراهم كيك، بالرغم باقيين حنا كنقولوا ان دراهم كيك راه حرام، باقي كنتسناو شي فقيه شي عالم يوضح لينا دراهم كيك واش حلال ولا حرام. راه الدراري راه بغاو يدخلوا الكيك، لكن من استاقوا الخبر راه حرام، راه ما بغاوش يدخلوا منهم بعقلي. زيد ندوزو عند طوطو نشوفوا شنو قال تا هو على هاد النويطه هادي. هذه المطلقات، هذا اسمع ناري اش قال لي هذا الليل باتي. الا وطوطو كيضحك بحال هكا، يعني راه هو عارف هاد ال plan هذا ديال ان ليل باتي جاب collab لاحمد الصابري، وداك ال client اللي راه جاب ليه الباتي ما بغاش احمد الصابري، يعني راه الهضرة كدور وغادي تلحق غادي تلحق، يعني راه ما يجيش طوطو يضحك هكاك في الباطل. واش فهمتوا الديكور؟ ولكن بغينا نعرفوا كيفاش ال plan، شنو هي هاد ال collab اللي جابها ليه الباتي لاحمد الصابري؟ اش قال لي سمع كتقول عمرني عيطت لك على شي collab، صاحب سميتك ال client ما جاوبنيش على حتى مورا 9 ايام، بلاصو على 9 ايام. تا شوف والله تا كانوا حاقرين على ليل باتي مسكين، تناض فرقع عليهم بهاد ال clash هذا. ودابا راه كلشي معني بالامر، فهمتيني؟ لا من احمد الصابري، الياس المالكي، داناس، شكون مازال تجبد؟ صافي هادو تقريبا، وهادو اللي راه تجبدوا راه حاكمين في stream ديال كيك. نوضوا دافعوا على ريوسكم، راه ما كاينه معنى. نات العيان منكوح عقليا. صراحة انا ما متفقش في هاد العيب. المهم peut-être que vrai، زعما غتكون vrai، زعما هاد العيب ديال صيفط collab والطون وما جاوبش، تقدر تكون vrai. ما انا كيجيني زعما احمد بالرجوله زعما خصو يضرب اشهارات ولعيبات، زعما كيجيني انا profil surtout مورا كتخمك شوخه صافي، فهمتي؟ ما بقاش كيخسر الهضره، ما بقاش كيدير بزاف د اللعيبات، زعما ولا نقيقي شويه، فهمتي؟ يجيني انا زعما خصو يضرب اشهارات بالرجوله، زعما يقدر. اختي بيبي الله يحفظك، ما عرفتكش ولكن الله يحفظك. ولكن كيفاش تضحك شي خيطوطو تشبعتي ضحك قلتي راك ما عرفتيش؟ يا راه ما كاينه معنى. قول لينا طوطو، فهمتي؟ راه ما غاديش تخسر علاقتك باحمد الصابري، راك انت مشهور عليه زعما. ندوزو عند ليل باتي عاوتاني لل diss track ديالو. بغيتي نحيد الطنقة حيت كاع ما كنبان ليك راجل، يلا قول لطا الا نتايا بكرك راجل. هادي قلتي اخي احمد الصابري اللي الباتي قلتي ليه حيد الطانقه اللي راك دايرة في ودنك، وطوطو تا هو كيدير طانقه، يعني كيفاش اخي احمد الصابري تقولها لمن بغيتي؟ ولا حكا طوطو ما نهضرش انا، ولكن عاوتاني غادي ندويو طوطو على هاد اللقطة هادي. شنو كتقول طوطو في هادشي؟ راجل انت غد. وقع سماني بسميتي وسماني خويا الباتي. لا قال لي زعما الا دويتي عليه زعما بالرجوله في الطانكه يقول لي زعما لا والله. شوف احمد بالرجوله، انت اخو بجوجكم خوتي بالرجوله، بجوجكم عشراني، خاصك تجاوب احمد والله. والدراري خليو السبان، ما عرف انا الوالدين ما بغيتهمش يدخلوا في l'affaire وصافي، اما زعما ما فهمتش، شوف فينا نتوما ولاد مدينة وحده وطن، فهمت؟ تصدقوا وما خصكمش تكاعوا بالرجول، مع بالرجول زعما نتوما ما عرفتش انا l'histoire منين جاية والطن، ولكن جاوب احمد، خليوه واحد بواحد والسلام عليكم. وشنو fair-play، خدمة خدمه، travail travail، camarade après. جاوب اخويا احمد. وراه بالرجوله اخي احمد الصابري، الا ما نضتيش رديتي على راسك. ومنيش كنقولوا clash clash بحقائق على الباتشي، فهمتيني؟ يعني اخي ديالي تشام معاه سليبات كيما، ولكن كيف ما دار هو تماما. رجعوا عاوتاني لل diss track ديال الباتشي. انت غتسمعنا الهضرة تخاصمنا مع الراجل. ها انت تسمعنا الهضرة وتخاصمنا مع الراجل، يعني كيقصد طوطو، فهمتي؟ بحكم ذكروا جوج مرات في ال diss track. سير ما فيها والو خيلي الباتشي الصغير. عرفنا قبل ما تعرفوا، عمرني سقت في الراجل. عرفناه قبل ما تعرفوه، عمرني ما لصقت في الراجل. وهي الصراحة راه كانوا كيقولوا لك احمد الصابري انك هاك كتلحس طوطو، غير بومبارديتي بديك كشخه مكشوخه صافي بعدتي منه، فهمتيني؟ عادي اخي، ما علينا نكملوا. كيفاش حيد نضادر يا خنشوش فيصل فاجر. والرب العالي هاد ليل باتشي هذا تا هو اللي بغى يجبدوها صح، ولكن بالرجوله احمد الصابري راه كان قال ليل باتشي حيد نضادر الا بغيتي تكلاشيني، فهمتيني؟ وكاع حنا اش كنديرو هنايا؟ نجبد لكم عاوتاني هاد الكليب هذا في stream. ولا كاع زغبك الله بغيت كلاشيني حيد النضاضر وشوف فيا هكا، تشوف فيا والله تنجاوبك. شي ما حيدتيش النضاضر وما شفتيش فيا هكا ما نجاوبكش. وإلا ما جاوبتيش على هاد ال diss track هذا fin de carrière بون صافي سكوتش. غتبقى تهضر حتى لغدا ينسى. وانا بغيتي تطلع معايا شي stream مرحبا بك، وتلاقى معاك في الزنقة هاني يجي مرحبا بك. انا نعطيك دابا l'adresse قيده، والله ما تقد عليا لا انا سوينكي، انا سوينكي transforma. خليوها دابا في الموسيقى، اش داها لشي زنقه؟ ما قلتيهاش لجديدي مدور ليك القبلة كتسنى يعطيك فلاجر. واه هادي صافية احمد الصابري. علاش تقول لي الباشي حيد نضادر وما تقوليش لالياس المالكي؟ الياس المالكي غادي تري عليه من كيك، حاجة طبيعية. ولكن خلي الباشي احنا نحققوا لك الحلم ونوريوك الياس المالكي بلا نضادر، فهمتيني؟ فيك كيتاجر واحد الجرادة فيك لبس التوني بغا يبان مغربي. عرفت شكون هو هذا؟ معشر الثوار. بلاش نخلي واحد l'espace هنايا باش نوريه لكم. ها واو، ها هو هذا اللي طلع هنا، هو هذا، فهمتيني؟ ترى قلت لكم دا ناس ما طلعش مغربي راه طلع سوري، فهمتيني؟ ترى واحد العالم واحد الفوضى، وزائد هادشي هذا غادي كلاشيه ليل باتشي بالسوريه شاورما. واه. فوضى. شك بلاق ديال الدا نجي نحكر عليك سليمي الباكشة ديال شي سوري. ها هو ذكر السوري خيدا ناس. تا خويا راه كون بقيتي ساكت دابا، تا نوضتي الزكا على راسك ونوضتي الزكا على الدراري اللي معاك في كيك. فوضى. كبرني حبيبي واحد شاورما واحد شاورما. ولا هاد ليل باتشي ما كيتقاداش عباد الله. رجعوا لديك القوات تصر علينا البراني. عاوتاني رجع لاحمد الصابري والبراني اللي هو الياس المالكي. جيعان اختزلتي مراكش تفصيلة القطاني. هادي كاينه عاوتاني. وانت راه كنقول لك راه دابا ليل باتشي راه كيصرفق احمد الصابري بحقائق. قال لي اختزلتي مراكش بتفصيل ديال القطاني. كيف ما كنلاحظوا احمد الصابري في ستوريات ديال الانستغرام ديالو كيمشي ياكل لوبيا، ديما كيصور راسو كياكل لوبيا، فهمتي؟ زعما انه راه انسان مراكشي بسيط، فهمتي؟ وهادشي كاع عاوتاني نجبدوه بدليل، فهمتي؟ راه كاع الدلائل كاينين هنايا، حنا راه ما كندويوش من الخاوي. صافي شي انا دابا مرتاح، اتاي الويبيا العباد بخير ديك اللعبة ديال حنا راه ولاد الشعب راه كناكلوا اللوبيا بحالنا بحالكم، فهمتي؟ هادشي غير امام الكاميرا، ما خلف الكاميرا راه كاينه الكافيار، ما كاينه langouste، فهمتي؟ شي سميات ديال الحوش راه ما تعرفهمش. ما علينا من هادشي هذا كامل. الا ما جاوبش احمد الصابري راه fin de carrière ديالو هادي، فهمتي؟ خاصو صافي يطمر ياكل التمر. اجيو نشوفوا طوطو شنو يقول في هاد ال plan هذا. الصراحة track زوين، زعما diss track زوين بصراحة. خويا احمد خصك الدراري زيدوا كيفتي، وراه كنا طالعين في classement horaire شوية، ماشي كيفتي ولا راكم عارفين كبيسو ولا تحبيسو. بالرجوله بالي غادي نقلب انا تيك توك في هاد رمضان هادي. شو طوطو صاحبي مشهور فنان وكيدير تيك توك، تو انا مالي صاحبي ما نديرش تيك توك. مع شهر توار وجدوا رواحكم نمشيو لتيك توك عاوتاني، فهمتي؟ شوفوا شنو واقع في داك العالم، بالرغم راه ما عارفش انا كيفاش داير تيك توك صح، خليوها على الله وصافي. زيد طوطو كمل. فهمنا mon frère، والله الا زعما ناضي بالرجوله هادشي زوين. اخويا احمد خصك تجاوب. خويا يلاه كنت كندوي معاك قبيلة، بغيت شوف نصيفط ليه ال live واش يقدر يدخل. سير طوطو خليناك على خير. على العموم مع شهر توار ما تنساوش تعطيوني الاراء ديالكم في ال diss track تاع ليل باشي الصغير، فهمتي؟ بالرجوله من جيتي انايا clash ناضي. نتمنى هاد الشيء هذا يبقى عاوتاني غير في الراب، ما بغيناش عاوتاني شي صراعات ولا خلافات في الزنقة، بالرغم هاد الدراري راه فاهمين ال hate كيفاش داير. à part شي حاجة من غير هاد الشيء هذا، شنو نقول لكم؟ كان معكم الاش ال، وراه ما كاين غير الحب.